هيا إن شاء الله أي صدام باب سدي عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور وانجو جبير بن مطعم صحابة بكما دا قويا قرتي إني إسلامي لن قويا رسولي صلوات ربي السلام عليه سورة الطور تنقرأ جبير بن مطعم ويتني كعبة ديمو سناديد قريش قرقودان قريش وان جانين محمد سيريسي قريش سيرا ماسا كمال يكسنقوني وان نجون دقيني قوري قرر قوتدو ديم جانين نما كان كزي اتغرتي نما ابلو في الرايق ابلو نكن هدتين ابلو ما في الرايق يان كان يون دغيل عليوي جنمني تغلي ابلو دغيفتين جينت نما سول كافت نما غرتي دين دغيفتين ابيت خنا دوب جبير بن مطعم رضي الله عنه مكة قسين رسول الله صلوات ربي السلام عليه مغربا غرتي سورة الطور قرأوا أم خلقوا من غير شيء أم هم خالقون آية جتورا سودمتين كذيني وطوري قال مال قرأوا جرجي قولي تناس باسجي سودة تناس باسجي لقيفة شوف آية خمرة دفره أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون في أممو أكما ترجم أممو مو في أممني أم خلقوا من غير شيء واتكمل تكما أممني أم هم الخالقون مو في أمم آية جتتنا ويتغر كادت قلبي أن تطير جدوبا أجت شهادة قبل جبير بن مطعم وان جدوبا سميت من دقي النبي صلى الله عليه وسلم يرجم ربي يقرأ في المغرب صلاة مغربا خيست بالطور سورة الطور إساء قرأوا برتي دقيت انجرا تنافو مغربا صلاة مغربا سورة الطور قرأوا نسلفته بكرا واتكو قرأوا نفته قل الله ما في الناتينا وغنيجنت إمامة بوجا كم فرن ما ينفتوا لك بكرا قرأوا قرأي جديا نطوري سورة الطوريس نطور في تأمت إذا ما قرأوا جرا تبغون رفتوا ديما جدا آية أنبراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء الأخيرة عشاء الأخيران عشاء إذا لما مغربان عشاء جانين عشاء الرابودا جانين تنمى عشاء غرتي الرابودا عشاء براء بن عازب وانجو رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نتي في سفر يملتو تديمو فصلى صلاة العشاء الأخيرة فقرأ نقرأ في إحدى ركعتين ركع لمن الراتكة والتين والزيتون قرأ فما سميت دقيني أحدا نمتك أحسن صوتا أونك كانتون ما لا تقرتي علي جابر سديسي شريمته ورقرتي أكان قرى قرتي أكان كذي إنك أرو قرتي قرأ داسي قده وان براخي سنو قرى ورقرتي أكان كوكا تولوجر أكان سغلي تولن سغلي ngada biranya tabe سغلي بورنا biratinya ta أكان كوكا تولن jechu سغلي أحسن صوتا كونك أكان تولو إرقام ربي سغلي نساء كمالي بريد أو قراءة منه سورة نغرتي والتين ويتني قرأو سغلي كونك غرتي أكان تولا سغلي نساء كمالي دزيتي نمك كسي غرتي كونك تولو نغر ريجا أينو براء ابن عازب يجو آية تنافو صلاة إشائرتي والتين قرأوا النجرتي يجو أنا عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين عائشة
أن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على السرية ورانا الربط قرتي قرباتك إرقى رسول صلوات ربي السلام عليه سريان تنشفرا أنك قرتينا ما بس دي ممال فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم لما إني ورانا قربان ورانا أيجا وكوا أيجا ورانات ما يجاتي ويتقرتي مخريبا إسانين صلاة بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم على سرية رجلا ججو فكان يقرأ هذا الرجل لأصحابه قرتي صاحب بنسا ورا قرتي صلاة سخنة في صلاتهم صلاة ثاني فيختم بقول والله أحد فاتحة قرأ إن أتينا قرأ سورة قل والله أحد صلاة فكين إمام قرية قرأ فاتحة قرأ مغرب فاتحة قرأ إن أتينا قرأ إذا ناتينا في تبوده قل الله أحد قرأ سورة الإخلاص قرأ ركع لما دارتيس فاتحة سا قرأ فدو قرتي قل رب الناس قرأ قل الله إذا هم فت أماس سووا مال وجاني ما أمني قرأون هاي إن أتينا قرأ إن أتينا وفتو قل الله ما إني قرتي بودا فدا ولتم مال ياي كاي چو مسجد كيسي ياي كي ير مسألة تجو ما حديث أنا كتابه فنو فيختم بقول والله أحد بسورة الإخلاص يجو فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم صلوات ربي السلام عليه إرجما ربي كيف من دوران درسي يايك وان جانين أبو يخايو قرتي أما سينساب ركناني إمام قرتي أكان أو قتلوا يسدبوا زندان دين بركة يرور مسجدا إمام قرتي كاجابا سوبي ساني صلاة مغربا صلاة جسون إشاء صلاة جسون أو كان تلو ربوا زندان دين إسا تاتو قلوا الله تعالى اللي رافو دي أمتا تاتو إن أدينا يوغر إغرتي قلوا الله ما إني بودان جيرو في دون مال وغا جران جين إسني تاتو أني قلوا الله ينديس سيقلي يوم مو غرتي ما أمتي يديدان أن سيني ديسي دي ما جين أين لين ما نديف نجين سيقلي سورة الخلاص قرأون ما نديف نه إمام أمتي سنيا فمالي حبوغا دبين جبات أما فرنا غرتي رسولة من فلما رجعوا ويتدبيا ذكروا نيما ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تمن فقال وانجي سلوه غافر داميجين إرجما ربي صلوات ربي السلام عليه لأي شيء يصنع ذلك مالي فكس قد مي غافر داجين حكمة عجائبات إيه مي مالي فكس قد غافر دا فسألوه نغافة فقال وانجي بوت مالو ما في فاتحة قراتي سورة قراتي سورة براتي قلوا اللهم أنا تبودان التفداء والتدوم مالي جانين لأنها صفة الرحمن جين صفة ربيتي صفة الرحمن صفة ربيتي فأنا أحب أن أقرأ بها نين فدا جين نين جالت ديسيتنا قرأون فدا جين أنا بدل نمان ديفنين صفة ربيتي لأنه سورة الإخلاص وانا جايبات أقمان صفة غرتي خالقاتي واحد في كيسا قبدي سورة إخلاص تكتشما ربي أكربي نيان ندوين في كيسا قبدي وني ربي فكاتك جرتو لم يلد ولم يولد واحد ردي قرتين نصارى رد وأكسمون مشرك رد يهودا رد نصارى رد ردي قوت أكربي تكوتي أكا قرتين ألين إن دلتمي مالف الناس سورة الإخلاص تنا روايات الميزي البانين حسن قد كفار قريش إرقما ربي تلفني وان جانين يا محمد جانين نوتي جانين كونو ربين كينيا دقارات الفنة كينيا مخرات الفنة دابر رئيس كتول فنة قمنا سيلة ختمير رات الفنة قمنا ربين كينيا خنا ربين كي حاكم سيفلنا ربك ربين كي مار رات الفنة خيخنا دابر رات الفنة ربي تو كيچه کرتے اتيام تكون مالي ما هو نسب نساء مالي
إيسا دفني مال الرات والفم جاني قافة الرواية رواية ترمذي الباني نسنقل ويتخذ ربي سبحانه وتعالى قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سورانتم آية سورانتم بوتيجو تنافو سورانتم سورة نما يدو جلبوت تناف سورة الإخلاص تن ماشيني توكو بيتاتي ماشينة توكو مالك فيك باسو في مال چاينا نما ماشيني مالك لكاو جرا ماشيني مالك لكاو هم چاينا غرغرا مقالي مالك زي خيسا خيسو فيكني دربا فيك في كيسا توف سيغلي وانسي يچوفه وانسي يچوفه قرشي توباته شلقي كينياته دولارته غزي دولار خيسا كيسا لكاوتن دولار فيكو جراته فيكني دربا سيغلي تناف سورة الإخلاص بكفيتي تأتيسيت ريوس الربيتي أبدا بيتين ست الدوات أرثوذكسي يسوس كيبل يتي غرتي منا سيد دويتي سنجيت غفتا يسوس كيبل سنجت كسوكسيت هي غفتا يسوس كيبل يسوس غرتي او كيبلتي مداني تاچين يسوس كريستوس جيدي سدوف سيغلي ات سورة الإخلاص بينان بكير غفتا يجو تكتي توزيف جيس يوسر كقرات ساتيجو آية تناف سألوه قافدا لأي شيء يصنع ذلك ما لبكسبت فسألوه نقافة فقال وانج إن صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها أرون فدا ننجال الدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا إرجما ربي خنو كنا جاء صفة ربي تي أن أقرأون فدا جاء ننجال الديسي تناجا فأخبروه أديسا فيما أن الله تعالى يحبه ربي اللي سجالته أكس دافع دقرتي ربي جالته ربي سبحانه وتعالى سجالته جلال ربي كبانا نتي وربي جوجوت جلال ربي في رسوله يو كباته وما ربي في رسوله سنجانجوت جلال وربي رايو كباته وما وربي را سنجيجوت جلال ور سياسة كبانا ور سياسة ور كبينا ور كبوت جلال ور قبيلة كبانا ور قبيلة وان سنجانا بوتين وجدنا عليه آبانا ومساس جانغودوت نمني ربي في رسول جالته وما ربي في رسول جيغول كسب مسلم جرخي نما جالت لبو بافتافي مي اكدا اكزچو بلا بوفتيو غرتين اماس نما ادي جابر جالت وزغرواتو كن نمني ادي جالت سن يو اني بدي قباتس يو بدي سازت مولتو وبار راو سيغكلا بدي سازت مولتو سيغله هايا عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وانجي لمعاذ معاذ بن جبل وانجين فلولا صليت بسبح اسم ربك الأعلى والشمس والضحى والليل إذا يغشاها فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة أدينكم مال رب معاذ بن جبل قد انقدم مدرور أدبا معاذ بن جبل رضي الله عنه رسول وجي حافظ القرآن رسول وجي غندت غرتي ارغما ربي صلاتي دي ويت غرتي غند ساغلو مسجد دي غنا صلانه دي ايسار كان اول صلاه في صلاتين سوره البقره غفرت قربانا كوم جنت غرتي خغالان دي مغالغ اباده غرتي مسجد خيست تيدته اسا غرتي صلاه جو سوره البقره غفرت معاذ بن جبل دكر راخاجو سوره البقره خيار الرأي كتيدما ديمي صلاته قرب نسافت ويجي لغچا ولا غاريسا ولا ونمانا سيغرتي سورة البقرة نجي سنجر تجيدي خير رامورتي بوتي أكنا سر رامورتي أبلو الناس ذاك منافق جين منافق جين معاذ بن جبل رضي الله عنه كنا قربان سدغي أنا منافق أو سورة تبتي أكسر رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه دلني سيغلي أفتانون أنت يا معاذ سيغلي فلولا صليت ما صلان سبح اسم ربك الأعلى من قران ما تراني متن صلان والشمس والضحى متن صلاة جفتو والليل إذا يغشاني متن صلاة جفتو فإنه يصلي صلاة وراءك سدوبان الكبير نما قدا والضعيف نما ددبا وذو الحاجة نما حاجة أبو سدوبان صلاة تندبين جي ولي وانا كسي تنافر مني نما صلاة ايغو غبايجو عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم
وأبا بكر وعمر رضي الله عنهما كانوا يفتتحون الصلاة صلاة قرتي نيجلن مالين الحمد لله رب العالمين إيجلني فاتحة بسم الله ساني كرون دقيني آية سورة حديث برات وانجو صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلاة رسول دوبان زمان يدو صلاة أبو بكر دوبان زمان يدو صلاة عمر دوبان زمان يدو صلاة إساني بسم الله والفودة كرو أن دقيني جي دوبا حديثني كان يقرأ في نفسي حديث جوجرا سر تغرتي في كيس قرا جوجرا حديث جهري تكو جرا غرتي والفودة كره خجو تنافو نمني أمان تنيو بسم الله والفودة كره وذكر كونغبو يرد أحيانا يرد تكتكيو والفود خناف جئ نمني غرتي بوجفا والفودة توجرا أكمل مسجد خيني خيس بسم الله والفودة جاني سيله بوجو فرتني والفتن شيخ الإسلام تيمان الراد بدا رسولي صلوات ربي السلام عليه واللي قرتي تنرى جبدو أمتا قرتي قلبي أمتا تقبلو جال بسم الله والفوتني في قبضني قرتي نمني دارا والغرور قلبي إنما مسلمات تكتاتي مسجد لكو خيزة جالا لان قرتي وجي صلاة جال سنقل جبتي وانجا جوت فين ملي سلاني مسجدني حديثني قرتي بسم الله والفوده قرئ جو تكون جرا صحيح إمور قد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه قبي كرا الحمد لله نيجلا سنان جبدون رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه قد سن تنافوتي عمر أما أنس بن مالك رضي الله عنه رسول دوبان صلاة صلى الله عليه وسلم عليه أبو بكر دوبان عمر دوبان صلاة إساني قرتي بسم الله والفور نقرئ تنافون ابن قرتي وبسم الله الرغد قرتي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه والفود ويجو يرو تكتك مو احيانا والفود امه برسيسو دو قرتي والفود ومان قبو وليلم اكس وفي روايه صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قولا في دي روايه صليتني صلاتي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر وابا بكر وابي بكر وعمر وعثمان فلم أسمع من دقيق أحدا لم تقول له من نسان الرا يقرأ إيش بسم الله الرحمن الرحيم إنسان يقرأ دقيق يجي تنافو روايان قرتي كك أبي في كيس قرأ تجدو جرا تنافو إركما ربي دوبا بودوك بسم الله يقرأ يجورا في كيس قرأ يجو ولي قال لي في كيس قرأ وللمسلم رواية مسلم صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يستفتحون نيجران الصلاة صلاة بيش الحمد لله رب العالمين لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها في آخرها نسيني قلتني في آخرها إذا قرأت خاصورة برا إذا قرآن الله بسم الله إني قالني يجو سورة ولا حديث مسلم كان يقرأ في نفسه تيتو جراية كيس قراءة تيتو باب سجود السهو سجود السهو سجود غرتي نمني جزء وإرام فتى سجود السهو أركان صلاة بكمود واجب صلاة بكمود سبحان رب العالى فايو إرام فتى التحيات الدرا فايو إرام فتى زوريرت التحيات الدرا يو إرام فتى سجود السهو بكبوا أركان صلاة خخلي لكوين خد أفرز يو إرام فتى بيغا ديفتي إرام فتى ولا لانتي أركان صلاة بلّيسنان بدي زلاني سيقوله تنافو أركان صلاة نمني بلّيسي سجود الساوين بكمو أما خساران قدون کرتے امت أركاكا بطن رکوع فا إرام فتح رکوع إرام فتح فکینا فاتحہ کرے رکوع إرام فتح سجود الساوين بكمو سيفرا دے جرا مونجر ونی کسی سر جرا سجود فا إرام فتح دي سجود تکو قوتي خلوتا إرام فتح
سجود السهو إذا بكبوف تفرى ديمتي ما يدري لك فكين يا نمي توكو فاتحة زوري صلاة جب فاتحة करे قل والله करे الله أكبر جيس لا جلبك أبو أبتو ركوع بدو إرام فتح أبو سجودة سجودة درا سجودة خلمدا سجودة خدرا سجودة خلمدا رت أكر ركوع بدي يو عادته أول كأتي قد جاء دابته إيجاسي الله أكبر جاء ركوع بدو سمع الله لمن حمده جاء قبوه تاعه سجودة سا خلمدا سجودة إيجاس بودا كذا فتح سجودة ساوي قد تاك سنيكنا يقول خلمدا وانين جاء أما تو كو زوري صلاة جو صلاة ني صلاة زوري فاتحة سا करे الله أكبر جاء دته فاتحة سا करे فاتحة करे قل والله يا سورة كبادو تك करे الله أكبر جاء سلا جلبة كبتامي إرام فتح أدان करे براجي راخوته سجود أو كبوه سجود درا سجود دي خلما باقي زي करते राहुल जे इसला रब बख्शिल ये चुके यादत रुकू kan godin mal godare akkasmo olkeeti arka asirra khayate egeso allah akbar je ruku sa gode subhana rabbil azim je tumanina egasi sami allah liman hamida je allah akbar je sujud dua gode jirami akkasi tae rab bkhfirli je sujud ramada sujude olkeet fufe maajira sujud sawi god yomo iranfateo rukua iranfate sujudo dura sujude kalamada sujude fatiha sa raka lamada lakawachu fatiha olke raka lamada di olke sinigal jirti wani jo raka lamada di olke oduma fatiha karo jiru allah akbar jegse ruku re fukoy ngori yadat ruku ratti yadat ruku durani kan garte ruku godin sele ruku ratti Allah ruku re wallahi langol mal godare sana kajru kute takkete kana lakawat dega go sujud sawi got wali galle akas malif arkana kute mal single waninje अरे तो सोते ही खुदे संकुते था कहते लगा होता सुजूद रत्ती आदते सुजूद था कहते अब फिर रत लिखा तो ऊपर खाना फातिहा करा तो फातिहा रे कराते आगम था थोड़ा ना वातक उल मखैदी अल्लाह अकबर उल केमिति قد جاء الله أكبر جاء ركوع والكيف ما ركوع الله أكبر جاء ولي قال لي تنافو سجود الساوين أركان بكبوت واجبات صلاة بكبوت إنجي وركده مات rakaat ko deebisa irra wal dhaban ulamaa'in yoo kasmatti gartee oduma yaadatin akkaso yoo fite hamtuun tan sigale odo waan warri gari waan jaa ma ba'da lagwi akka jiru salaan isaa hin ta'u jaan walakin immoo waan irra dhaabbaddarraa jecha ulamaa'ee durra warri gari waan jaan rakaat tokkicha haa deebisu خراسان تور رجاري لكم توكيتشا غرتي ديبس والله أعلم نبربان توكيتشا غرتي ركوع الرابطين يعني توكيتشا أحمد يعني تزنيتو توكيتشا بودو ديبس أبغى بوليسو فاورو سنينجل عن محمد بن سيرين أنا في كوكوتية سيرين عن محمد بن سيرين أنا أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجع ربي نو صلاة إهدى صلاة العشاء صلاة عشاء نو صلاة
قال وانجي ابن سيرين محمد ابن سيرين وانجي ور ابن سيرين كن هدو أكجر محدثوت علماء يقولوا محمد ابن سيرين أنس بن سيرين خولة بنت سيرين حفصة بنت سيرين ور بنت سيرين كن أكجر تلمانسا أكجر محدثوت علماء تورنم شري مجايزان أجايبا قال ابن سيرين وانجي محمد ابن سيرين وانجي سماها مقاد يجرى أبو هريرة ولكن نسيت أبو هريرة نميمه أنا موني نرام فديجي نسيت أنا قال وانجي فصلى بنا ركعتين ركع من صلاتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم سلم سلام نيشاي رواية برات زوري جر تبرات أسري لجر ماس سلام نيشاي دا ركع لما صلاتي تما رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله جي بابت أي يجا مزول يدي سيل يدين جاري جرا كرسول الله جهازه رسول الله جرتي ولي تتبتري جرا زول يدين جانين هيا ما المو صلاة دي كبابت جاب سيل هاي سرعان الناس وري جرتي دفع وري كخينيا تقول غير هذا فيك السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله جي خبيل على تفر آخر وقالا قط ورد سرعان الناس يعني ورد الدفع جرتي بوتو كوجي سلام کرتے سلام تا بافنان خودن انسان وہ سلام نے کے بابت یعنی خودن سیگلے ایک ہی من زین کتاب جنبه دیرا آئیے امام آئیے اما صلاۃ رکعت کو اما زین ور صدق ما سلامت بابا نبي سبحان الله جنبه سلام لا عصر يخاو صلاة عفوريت سدي عمر سلام تابا سلام تابا هاي دو كم قوتن أما بيتا كيف دا بكتن آكا ما بريدا نسليما أما ده شيخ جنة لما سلام سلامي سدي جنة إيجا خربان بجا جانيني كان يبني ده بتكسر هاي تكسر الزلاج sirri namni tokko itti dhufna yoo gartee rakaa lama salaatee zuurii kan silaa salaatu rakkuma lama salaatee yoo salaamtaa baafate sadi salaatee yoo salaamtaa baafate maal godha takka yoo oguma san yaadate oguma san yoo yaadate oguma san lafaa ka'ee rakaa lama yoo afteef lameen san salaata riwaayaan iqaammateetu jira iqaami jeeni muazzina iqaamanii rakaa lameen salaata yoo takka haftees sadii irratti yoo salaamatees iqaami jeeni salaatu danda'e yoo gartee iqaamaas yoo dhiisee ista'u jeeni rakaa tokkichaa salaataa jechuudha mee kana hadiisa kana agabbuuf nu akaama hedduu waan bareedaa keessa jira beek haya fasallaa binaa rakaatayni summa sallama rakaa lama nuun salaatee salaamtaa baafate faqaama ilaa khashabatin مغتكم مؤردة التجير كتير رسول الله السلامي مخبر أبا جوجر في المسجد مسجد قرته فاتكى عليها إرتر كتير كما ربي فكأنه غضبان نكوان دلني رسول الله صلوات ربي السلام عليه ووضع يده اليمنى على اليسرى حركة قرته مرقى بتار رخائه وشبك بين الأصابع أكنا قريتي كوني مرق كوني بتامي أكنت الرخاية أكنت وشبك أكنت الرخاية تشبيك نكس هايا وخرجت سرعان الناس ونولان وخرجت بانج سرعان الناس ورد الدفن ويتا إمامنا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله النان أستغفر الله نجرت كتن سيقله سرعان الناس كتن من أبواب المسجد فقالوا وانجان أقصرت الصلاة وسلام نجابته أو أتولي بليسو سيقله سلام نجابته إيجا خطن فقالوا وانجان أقصرت الصلاة سبو سلام نجابته وفي القوم أبو بكر جرا أبو بكر الصديق جرا أمة خيسة مسجد خيسة عمر جرا رضي الله عنهم فهابا نكافة نسوداتا أن يكلماه رسول دبسو ركانا وصلاة بني بيغن سوداتا
مالي بنا الرسول صلى الله عليه وسلم عليه أما واحد تبوا جانيس دوا وني جانيس دوا تا هيرو واحد تبوا إيه خبر كسي أما هو زمان أما هاتمو ولا من وصلات جان سيقله يو خان مو غوتمت وري قلبين غوتت جاسنجيره تكوكاب تكونا تان نمتي جيم دكان أفور كبا ور مسجدا شفتي إمام تجي ركالة مرة سلام تابعت ركا سديرة سلام تابعت سلام تابعت أنا مو چل جان هاي أو جرنا سدين وصلات تي إمام جين أفور جين أمتني قابتن أفور تكو جيرو بيكدو قلبي أوون تاني أوون سدين صلاة جين سدين صلاة جين أكمتي يكمي بيكنا أن دكان أفورين كبا جزيتي ركا دراي قلتي رسابة دكان تكوفي تيجين جزيتي ركا لما دار رسابة دكان لما دارتي في تيجين رسابة تيجي جين صدفة رد جزية قرتي صدفة والكادو رسابة دكان صدفة تيس في تي خاف رفا ودور الرسابي آتي سلام تابا بتيجين أكاسي كيغو دغا أكاسي بيتا تنافو وريدو جرما نغادي کرتے الله اکبر کی جے نیجے مالک غابا خان جبوتی رامارے اولو کنیتے مالک شکر اسا گبسرا سیل تک یادتا ہے جو أكاسي تنافو وشبك بين أصابعه وخرجت سرعان من أبواب المسجد ورد الدفع النبهان فقال وقصرت الصلاة ميت تشبيك نكن شبكان تشبيك نكن آية وفي القوم أبو بكر وعمر جرا فهابا نكام فتن أن يكلمه رسول دبسو وفي القوم رجل في يده طول ذو اليدين يعني حركة ديرة توجه حركة ديرة أوسان حركة ديرة يعني مله حركة سوا ديرة مت ذو اليدين مو حركة يق عايش ذو اليدين أوسان إسا يقال له ذو اليدين مكان إسا خرباق إنه إنه مكان سائر رامفده روايام في الدنيا يقال له ذو اليدين يعني إسا ذو اليدين أوسان إسا قال وانجي يا رسول الله أنا سيتا أم قصرت الصلاة بيران فتمو صلاة قبابت وجيت بتامدي اتلاقيت رسول الله صلوات ربي السلام عليه يا رجال ربي نيران فتمو صلاة قبابت هي إيه واي سكرمتي صلاة لما تبي تبو مو نيران فت جنان لم أنسى نيران فنلة ولم تكسر لا لا حكمة ربي سبحانه وتعالى أوفو وربي يقول لالتي دلقا ربي لأنه أنبياني سواني رافتي برسيسوف تلمدا نمني كان يوم مدته أحكام الراكب رنيف دلقا ربي لالتي دوبا لم أنسى إن الرافن اللي ولم تكسر إن قبابا اللي أفر ما صلاة إلى ويخدم فيه سيقال فقال وانجين أكما يقول ذو اليدين هايبو جرنا جين أكذو اليدين جو خنا رسول الله جانا صلوات ربي السلام عليه أو بكري في عمري في ورما نجي تشوفها قافت ورا مسجد خزي إيه جاني يا رسول الله لم من صلاة يعني قالوا وان جاني نعم فتقدم فصلى ما ترك ثم سلم أما سيدي قلت فتقدم رواية برا تلقى أبو داود كسوت مسلم إقامة غرتي أيه تيجي كلا يجوا سيقول فتقدم فلوتي دي بيجو فصلى نسلاته ما ترك ركوب لما صلاته لو متي ديجو ثم سلم يغسي سلامتا بافته ثم يغسيو كبر وسجد مثل سجود ساوي مقبلا سلامتا يغ بافته بودا ثم يغسيو الله اكبر جي سجود اماس الله اكبر جي لما ده سجود ساوي غده يغسيو السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سجود الساوي داف التحيات قرأوا خجوا حديث شاذ ضعيف ولقال الجرامي سجود الساوي داف التحيات قرأ ثم كبر يقسي الله أكبر جي وسجد لسجوده مثل سجوده أو أطول أبكما سجود قرأت صلاة سجود سنتي أو أطول ما ديريسي سجوده سنقلوا جرتي بكتب ثم رفع ألفوده الله أكبر جي راسه فكبر ثم كبر الناس وسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع راسه
وكبر الله أكبر جي فربما سألوه نقافة ثم سلم إيغسي السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله جي بافتيجو أما نتم مال ردبن سجود الساوي سنيجو تنافو سجود الساوي إرام في قرتي شيطان يا إرام فجسسن شيطان الدوداف مسائل شيطان أتبه مسائل شيطان عنده مات فربما سألوه نقافة الرسول صلوات ربي السلام عليه جدوت قرتي راوين وندي قدابي جدوت مدرجة قدابي وني دالما يو قرتي التحيات فاديفت التحيات رانفتي والكاتي ودو سلامتان بافنس يدو ساوي قوتا تعرف قوتو تغرتي زيادات قولا نيجر أكامت تنفنا إن شاء الله تنمى التحيات إرمتو نكسي إرنا فيدي إرنا كيزي فيدي إيغا قرتي سلامتان بافتي بودا يدو ساوي قوتا انقول ما يتي إمام واسر ربات إمام دوجي وجراته أما فكينيا وانغاري نو يادو چيفت أما نما غريتو يو غرتي إمام نيو دونغوري و سلامتا بافته إني بودا فيتي خا سلامتا بافنه سيدو ساوي قول لا إمام ما وجي سلامتا بافته إمام نيو دونغورين انتو كيف شكّي करते वो आबल ले से जे सुगिदु सावियो को انتو इमाम उमा करते इमाम बजला जिरानी इमाम उमा करते राबात لا شديد أفو وأنا بكادر أفو صلاة فكات سبي وسواسا أفو بوتين ونمو سدي موافري صلاة تي شكّي سدي قد بيتي أفرفا فولكات أكاس قوت طواف حتى طواف اللي كس طواف مغرتي كعبة جدي طواف جرتو سبو أفوري موشني أفوري قد بيتي دوما طواف كلا بيهديدان سدي هديدات أيجو أكاس سديل تيم صلاة اللي كس تروفنا إن شاء الله مايت فكيا دوم براكم دوم برا فكيا نمني إمام دوم أبدا إمام وجلة إمتامي إنرجم إمام سجود الجم إمام نكذي الله أكبر جيه سجود أتجلى ديم ثلمتا دفع سجود أوبسطا ثلمتا دفع سجود أتلين جلى سجود دمله أكمل رام فتة أولكات ذكري رام فتة سبحان رب العالى فاهم رام فتة إساس الرابات أيس أما دبي مسجد سن تشويش أقرتي ولي قدو وان علماءين أما دورا أقرتي سعودي ديو تنوان بافتي لغاية سنين سعودي وان ديو تنوان بافتي أزاني أول فودا ممالي قراتين مايكرافون على بو قبدو جان وان كان سعودي بتتيت علماء قدو أقرتي وان كان جي مسجد ني أقرتي والبرا جراته هم جزي أسي الله أكبر جي جلبا قبته خانا أسي الله أكبر جي جلبا قبته تو هم جرو قدار كما بيخ دبينا ما سعودي دلتي سوان سريتي سعودي بتقوت ماس ولكن ورتي وان علماء الباني دا في السيمين يرو دو علماء رادو بتي نمن دغاو اذاني اول فودمو قراتين قرانا مسجد مخيزت مالفنا اذاني امه يامو قراتين امه يامتي اكس وان كان مو كبرتو ومن كبرى سياسه تبت كسياسه فرت سعودي الإسلام أو تكوي خاو جرتي صلاة أو أذان أو دوركني لا تنياو كل خوي ملك كنابر بيجي الإسلام أجمع ديمقراطي برلمان سنة على خلنا سياسة مصري في سعودي بلدنا وما تكينا سياسة مبيشانيت بشار ما يتكسر أيا
Ciresan Arabaan Masri itu kau boleh Moti gudda kagartee namticha guddaa nama Itoophiyaa nama keenya kachiti itti gaafatamaa shurxaa guddaan isa daleessa mucaan bira jira mucaan bira dalaga maaliif akkana gootan ummata kana jennaan Masrigaa arabbiidhaati ajajaan jedhame bishaaniitii jedhu أو مريض إليسا بوليس وإيسا دفرة وإذا ما يقف لا حول ولا قوة إلا بالله صلاة الصبح زوري أسود بوليس أسيك أبي برجع جالس ديك سكالش ويا غودو سندما ولا صلاة كده زوري تيجي زاشة لسه كمان صلاة النبي إذا شهادة الدنيا أبو زوج كايد شهادة هذا من دون صلاة إشاء أقول ما إشاء صلاة تسني زوري عادت أقول صلاة تبرة لا صلاة تبرة وما بقى أقول ما عادت تسن صلاة هايا ثم سلم قال فنبئت نينو ديفمي أن إمران بن حسين قال ثم سلم إيجاسيني سلامته سيد الساوي رتي بسلامته إمران بن حسين الرين دقيج العشي يجون ما بين زوال الشمس ويتعدون قجته إلى غروبها أنك سينتوت أسرير أنك قرته أدون سينتوت عشي يعني قال الله تعالى وسبح قل ليس ربي خي بحمد ربك فارو غرتي ربي خيتم بالعشي قلقلا في والإبكار غنم سبيجو قال فنبئت أيوة محمد بن سيرين أن إمران بن حسين قال وانجي ثم سلم أديسن اللين سيد الساوير سلام تابا فجو هميجرا أنا عبد الله بن بحينة وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بالظهر صلى بهم الظهر زوري ثاني صلاة فقام في ركعتين الأوليين ولم يجلس لم يتقو إمام نتقو يوغرتي الله أكبر جي أولكي
قط إيجا جيبودا سبحان الله قدين ديبسا سبحان الله قدين ديبسا إيجا قد سبحان الله يتشاو لنيس إيجا قد جيبودا قد ديبون قبو ويتيني الله أكبر يجوديهم الله أكبر سبحان الله وجانا شبك قطع سيقال إيجا نكات جيبوك سبحان الله مي مسجد غرقل چنيلي قد ديبوني تو ايوه كنا وما قد جنان سبحان الله نيتا قد جاء يروني النافرة تريفت هاي صلى بنا الزور زوري صلاته فقام في ركعتين الأولين ركع لمن التحيات صلاة روى قبو الرام فتير كما ربي أولكي ولم يجلس انتيني فقام الناس معه من الليل والمان والكان حتى إذا قضى الصلاة صلاة ويتراوته وانتظر الناس تسليمه ومن السلام عليكم يرجع ربي ويتأجن تقوله أكا أفرمون صلاته سلامتا يرجع ربي ويتأجن كبر وهو جالس الله أكبر جاء سجود فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم أما سني قلت السلام عليكم ودون جينا ما ترمى مال توركمه وني رابط تحيات ورته إرام فتاي سيجو واجبات أما خني ويتخنا قرته ودو سلام تامبا فنجا يومو صلاة سدي صلاة إرام فتة سلام تابا لما صلاة إرام فتة سلام تابا فتة بودر ربوتا يجو بودر ربوتا باب المرور بين يدي المصلي المرور دبر بين يدي المصلي نما صلاة بير دبرو لما صلاة أما سنما وسيتما ويت صلاة ديرير صلاة بورا بران دبر تاجان ويت صلاة وان تاكو تكايف ترو خاي غن تكاي تاكو تك يو كنا دي ترو خاي وان تاكو تكاي ويجو تناف سي في غردو تدو جدو يو دفه فرار اوركيت نيلوكتا ندوركيت يو ندفه اسماني باجي اتقال لك يفتقوا مخيس ببوك سيديس نسيبا كيت سيالة أكسي تخفر هذا جرا أنا بجهيم عبد الله بن حارس ابن سمت الأنصاري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم أصوبيخه المار نمين مدر دبرو المار خدبر بين يدي المصلي نمنا مسلا تقول دبر أصوبيخ لو يعلم أصوخ بيه تاته المار خدبر بين يدي المصلي نمسلا تقول خدبر ماذا عليه وانس الرجل من الإثم دليرا لكان أن يقف 40 أفرتم دابة سلا خيرا له إساف الرجال من أن يمر دبر بين يديه أفرتمنتن باتي دمو أما تتيتمو رواية من ما جاء ضعيفة أما أفرتم أما تتيتو ضعيف باتي دمو ونروف دفتيو تقدفنا تنافو أفرتم دابة جورة جرا فيرجر جراتي مو دبري ونرا ورزيد ودبرو جرا تنافو دلي قدو ديني دايجو لو يعلم وسوخ بيه قطاتي المار خدبر بين يدي المسلين مسألة تدره ماذا عليه وانس الرجل من الاسم لكان أن يقف 40 أفرتم دابا جورا جراف خيرا له ودور كيو دبرته نيونا غرته نيونا غر wanni jigidee nama taayyaatu dura ta'uu kana odoon bayne faa bira kutta nama taayyaatu faa yoo silaa namni akkasitti wanni sana harkaan si dhorku qaba atillee irraa deebitaa jechuudha haya qaala abuu nadri itti dhufna abshir qaala abuu nadri laa adri an hin beeku jee 40 yawman aw shahran aw sana khalaas tasana yettu ta'amata yettu ضعيف سنيجي رواية ابن ماجه ضعيف أفرتم قويا دمو باتي دمو أمتا
الرامبين تندفن حديث التيجو أكسون فرادو تنافونا من بيرا غرتي دبر اور كادا غيردو غورچوم برباچسا غيردو تيدوبا يو دبره واتك انا ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سيلتلو لا ونو ما تلفنا دبرتي هاي غنو تنمه انا ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خجو اذا صلى احدكم الى شيء يستره إذا صلى صلاة أحدكم تكون كيسا إلى شيء وأنت يستره غيردو غايته يستره من الناس نمر غيردو غرتيو غايته فأراد يوفر أحد نمتك أن يجتاز دبر يوفر بين يديه إسا في غيردو جدو يوغ دبر فرطاته فليدفعه وارك فإن أبى يودد فليقاتله فليقاتلون الجيزي بتبه فليقاتلون على الونججو سيقاله يترفنا سهيل أوبس فإنما هو شيطان وكون شيطان ندفع أبي سيد الخدري قال بقى صلاة الجرو ونو اسمه أبي سيد الخدري ندفع قربان تردر بيتا صلاة الجرو كردو دورت خرب وندا بوجان دفع نودي أبي سيد الخدري أما أصدق فيتو ولا بسيط دفع وما خير تقول لك سي اور راي كي تو وسه كوتي سيره غا غورك وما خير تقول لك سي دي مروان تيمت مروان بولچا کرتے امیر بيات تيمت आओ करो करते विजय को दी डे ये माल ये ना करो रसूल यो गुरु का यतन दवाजे कोई नहीं ये सीले بينما هو شيطان जे को शैतान आया दुबो वन्नी जिरु हदीस खनरत हदीस ने लाल दुबर्ती सरे गुराती फिमाल अर्रेजान हदीस खन दुरो वलदबन तारेदा खुनो नु गदे मुजिरती हर्रे सल्फी गई सकुत्ते दबरते तारे कुनोतन हदीस त्यान नुकन अब्दुल्लाह इब्न अब्बास हर्रे दलतू करते यानी कबू दलतू थे तक करते नहीं या पड़े दुफे सल्फी गई से गल्ला किसे दिन के मस्जिद गई अन ले सल्फी गई से कुत्ते ये कुछ हर तीले ने कबू करते हो सल्फी गई से कुत्ते सलात बल्ले इस्तिखजो हदीस तो कुनी जिर सरे दुबरती सरे सरे गुराती दुबरती भी हर्रे राजान दुबर्ती आयशा नाबते लोट अजायब कब तनिस दुबर्ती सलात बल्ले इसे तरीज तरह अगर ओन्नी होता नहीं अने रसूल भी रखरती करते भी रंचीसु वहाँ जाने नुम मुमिनी रज़ियल्लाहु अन्हा आयशा और रसूल वही भी रज़बरते दुरे चीफ्ते वाले यानी ठीक है आयशा उम्मुल मुमिनीन दुरे चीफ्ते वाले वही भी रज़बरते थाका वर्रे हर्रे कुनु हर्रे करते दबरते सरे सरे गुराती मोतमी अकसित इंशाअल्लाह दुबेनसी الدر والأبني على كلان نمني قردو خايته سلام كدر عن إرنه ورقبة أنا عبد الله بن عباس قال وانجي أقبلت راكبا على حمار أتان على حمار ودلهر يا بديت في أتان دلت تتات وأنا يومئذ قد نهزت عن اللين قافس بلغيت دياد دي قرتي بلغوا داف دياد تورامك ودافري في باتي جافا واللجران ساعة بلغوا داف ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس ارجمع ربي أمتها صلاة بمين منت إلى غير جدار وأنت كامل قلت أمالتك فمررت نندبر بين يديه بعد الصف أمير نمتك خافي مقايامي نمتك خافي أنين أريا أما قيادك خافي وأنت كامل قرسي رارين دبيني جرت أقرأ سري كراو إذا ونين دفاس أكنا كنا سومنا أتمارة لي أفلان جرت سومنا كي وسجلي سومنتا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله